أهلا وسهلا فيكم على موقع ادوت لوجيستيك. بفيديو اليوم رح نشرح عن طريقة التسوق من موقع مدام كوكو، الماركة الغنية عن التعريف واللي بتحتوي على كافة مستلزمات ومفروشات المنزل. وطبعا في خدمة بتقدمها شركة ادوت لوجيستيك وهي خدمة اشتري لي، بيقوم فيها فريق العمل لدينا بعملية شراء جميع المنتجات اللي حابين تتسوقوها من أي موقع تركي. رح اترك لكم رابط هي الخدمة بصندوق الوصف، وكمان رح اترك لكم رابط فيديو بيشرح طريقة عمل هي الخدمة. وهلأ خلونا نشرح عن طريقة التسوق من موقع مدام كوكو. بداية خلونا نتعرف على أقسام الموقع. بالقسم الأول عنا قسم ياتاك أوداسا، ويلي هو قسم غرف النوم يلي بيحتوي على أطقم السرير وإكسسواراتها. بالقسم اللي بعده عنا قسم بانيو، واللي بيحتوي على أطقم الحمامات وكافة إكسسواراتها. بالقسم اللي بعده عنا قسم مدفق، واللي هو قسم المطبخ، بيحتوي هذا القسم على أطقم الطناجر وجميع مستلزمات المطبخ. بالقسم اللي بعده عنا قسم سفرة، واللي بيحتوي على أطقم السفرة التركية المميزة. وبالقسم اللي بعده عنا قسم هالو كليم، واللي هو القسم المختص بالسجاد والموكيت. بالقسم اللي بعده عنا قسم ديكوراسيون، واللي هو قسم الاكسسوارات المنزلية والتحف والصمديات. ايضا بنروح للقسم اللي بعده واللي هو قسم اف ياشام، واللي هو قسم المنزل، واللي بيحتوي على مستلزمات واكسسوارات المنزل والحياة المنزلية بشكل عام. بالقسم اللي بعده عنا قسم كوزماتيك، واللي هو قسم مستحضرات التجميل والعناية الشخصية. بنروح للقسم اللي بعده واللي هو قسم مجلة مدام كوكو اللي بتصدر بأوقات معينة من الشهر. بالقسم اللي بعده عنا قسم ييني أورونلار، واللي هو قسم أحدث المنتجات على موقع مدام كوكو. وطبعا إذا حبيتوا فيكم تجوا لهون وتضغطوا كليك يمين على الماوس وتترجموا هاي الصفحة للغة العربية لمساعدتكم على التسوق بشكل أفضل. خلونا هلا نروح ونعمل اشتراك على موقع مدام كوكو وناخد معكم منتجين ونشوف كيف عملية التسوق وعملية الدفع. مباشرة بنروح على هاي القائمة بداية من هون واللي هي جري شاب. إذا أنت عندك من قبل حساب على مدام كوكو بتدخل الإيميل والباسورد وبتدخل بشكل طبيعي. أما إذا أنت أول مرة بتزور موقع مدام كوكو فبتروح على ويا أول واللي هي تسجيل اشتراك، بنضغط عليها مباشرة رح يفتح لك هاي الصفحة واللي هي تسجيل الاشتراك على موقع مدام كوكو. بداية من هون عم يطلب الأدنز واللي هو الاسم، بتدخل الاسم من هون. ايضا بالخانه اللي بعدها عم يطلب السويدنز واللي هو اللقب او الكنيه، بتدخل اللقب من هون. بنروح للخانه اللي بعدها واللي هي اي بوستا ادريسنز او الايميل الخاص فيك، بتدخل ايميلك من هون. وبالخانه اللي بعدها عنا الشيفرنز واللي هي كلمه المرور او الباسورد، بتدخل كلمه المرور من هون. وطبعا من هون فينك تفعل اشارات الصح واللي هي تلقي العروض على الايميل اللي ضفته. بعد ما ضفت المعلومات كامله بتروح وبتضغط على ويا اول او تسجيل الاشتراك. مباشره رح يفتح لي هي الصفحه، ومثل ما واضح عندكم هون صار عندنا حساب على موقع مدام كوكو. من هي القائمه فينك انت تتحكم بحسابك بشكل كامل. خلونا نروح نتسوق معكم منتجين ونشوف كيف عمليه التسوق وعمليه الدفع. خلونا بدايه نروح على ياتاك أوداسا واللي هي مستلزمات غرف النوم، نضغط عليها. مباشرة رح يفتح لي كافة المنتجات الموجودة على موقع مدام كوكو. طبعا فينك من هون من القائمة اليسارية تختار انت من الفلتر، فينك تعمل فلتر للمنتجات ان كان باللون ان كان بالقياس. مثلا السعر فينك تختاره من هون. خلونا نختار معكم منتج لأعلى التعيين. خلونا مثلا نختار هذا المنتج. مثل ما واضح عندكم هذا هو المنتج اللي اخترناه. من هون بنشوف الصور بشكل سريع. من هون السعر موضح 170 ليرة تركية. وطبعا اذا حبيتوا فيكم تنزلوا للاسفل وتترجموا هاي الصفحة للغة العربية لتقدروا تعرفوا شو مواصفات هذا المنتج. خلونا من هون نصعد للأعلى. ومن هون طبعا عم يطلب منا نختار القياس. محطوط هلا حاليا كينج سايز يلي هو بعتقد اكبر قياس. وطبعا مثل ما واضح عندكم هون في خصم على سلة التسوق، يعني انت بس تضيف هذا المنتج على السلة رح تاخذ خصم 30%، بيرجع سعر المنتج 118 ليرة تركية. خلونا نروح ونضغط على ثبت اكلي او اضف الى السلة. مباشرة ضف لي هذا المنتج على سلة التسوق. خلونا نروح ناخد معكم منتج تاني ومباشرة نروح لعملية الدفع. من هون بنروح وبنختار مدفق اللي هي ادوات المطبخ. ومن هون بنختار تنجرلر واللي هي اطقم الطناجر الموجودة على موقع مدام كوكو. طبعا مثل ما واضح عندكم هون فتح لي كل اطقم الطناجر او الطناجر الموجودة على موقع مدام كوكو. خلونا نختار معكم منتج لاعلى التعيين. خلونا مثلا ناخد هذا المنتج. طبعا فتح لي صفحة المنتج ومن هون بشوف الصور بشكل سريع. وطبعا السعر موجود هون 256 ليرة تركية، وبعد الخصم صار 179 ليرة. ايضا من هون مواصفات المنتج اللي هي 7 لتر. وطبعا بالاسفل مثل العادة في من هون مواصفات المنتج. خلونا نصعد للأعلى وبنروح وبنضغط على ثبت اكلي او اضف الى السلة. مثل ما واضح عندكم ضف لي هذا المنتج على سلة التسوق. خلونا نروح مباشرة على السلة. طبعا مثل ما واضح هدول هن المنتجين اللي اخترناهم.
والسعر الإجمالي هو 268 ليرة تركية. وطبعا هون خلونا ننوه عن شغلة، إنه بنفس اللحظة اللي أنت عم تشتري فيها رح يشوف موقع مدام كوكو شو سعر تصريف الليرة التركية مقابل عملتكم، ورح يتم اقتطاعها من العملة اللي أنت عم تدفع فيها. مثلا إذا كنت عم تدفع بالريال السعودي أو بالدرهم الإماراتي أو بالدينار الكويتي. وطبعا من هون من الاسفل اذا في عندكم كوبون خصم فيكم تحطوا الكوبون من هون وبيخصم لك السعر مباشره. بعد ما تاكدت انا من السعر ومن المعلومات بروح وبضغط على سبتي اونايلا واللي هي تاكيد الطلب. مباشره رح يفتح لي هي الصفحه واللي هي يني ادرس اولشتور او اضافه عنوان جديد. بنضغط عليها رح يفتح لي هي الصفحه، ومن هون يطلب مني اني اضيف العنوان اللي بدي اشحن عليه انا هي المنتجات. وطبعا هون بيجي دور موقع ادوت لوجيستيك. موقع ادوت لوجيستيك رح يعطيكم عنوان داخل تركيا. من خلال هذا العنوان بتقدروا تتسوقوا من كافة المواقع التركية وتجمعوا هاي الطلبات بمستودعات شركة ادوت لوجيستيك، وبعدها بتقوم الشركة بتجميع هاي المنتجات كلها ببوكس واحد وارسالها على العنوان اللي انتم بتختاروه بكافة دول العالم. بداية قبل ما نضيف العنوان لازم يكون عندنا حساب على موقع ادوت لوجيستيك، حساب مجاني طبعا، مشان نقدر نحصل على العنوان بتركيا ونضيفه هون. مباشرة بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. طبعا هي الصفحة الرئيسية لموقع ادوت لوجيستيك. انا سبق وعملت حساب. اذا انت ما عندك حساب على موقع ادوت لوجيستيك رح اترك لك فيديو بالديسكريبشن بوكس بيشرح عن طريقة انشاء حساب على الموقع. مباشرة من هون بنروح على هي القائمة وبنضغط على لوحة التحكم. رح يفتح لي لوحة التحكم الخاصة بحسابي على موقع ادوت لوجيستيك. بنروح على عنوان صندوقك الخاص، العنوان اللي رح تعطينا اياه شركة ادوت لوجيستيك. بهي الصفحة بنلاقي العنوان اللي بدنا نضيفه بأي موقع تركي بدنا نطلب منه المنتجات. طبعا مثل ما واضح عندكم هون من الأسفل في كافة المعلومات اللي بدكم إياها. طبعا من هون بتلاقي رقم البوكس الخاص بحسابك. أنت مباشرة بس تعمل حساب على موقع ادوت لوجيستيك رح يخصص لك بوكس بمستودعات الشركة، ورح يتم إدراج رقم هذا البوكس بالعنوان اللي رح تضيفه أنت بالمواقع التركية. ومباشرة بس توصل المنتجات من المواقع التركية رح يتم إضافته على البوكس الخاص فيك. خلونا من هون نصعد للأعلى ونرجع على موقع مدام كوكو. طبعا بداية من هون عم يسألنا بيريسيل أو كرومسال هل هالشحنة تابعة لشركة أو شحنة شخصية. نحن بدنا نضغط على كرومسال واللي هي تابعة لشركة، بما أنه شركة ادوت لوجيستيك رح تستلم عنا نحن هي الشحنة. بداية من الخانة الأولى عم يطلب الباشلك واللي هو اسم المكان اللي بدنا نشحن عليه نحن هي المنتجات، هل هو منزل هل هو مكتب. بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنلاقي الادرس باشلر اللي هو ايش او مكان عمل باللغة التركية. بنروح من هون وبنعمل كوبي، نرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة اللي بعدها عم يطلب القضاء أو الاسم. أيضا بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل القضاء، بنعمل كوبي لادوت، بنرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة اللي بعدها عم يطلب الصيادة واللي هو اللقب أو الكنية. بنروح أيضا على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الصيادة لوجيستيك، بنعمل كوبي، بنرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بنروح للخانة اللي بعدها واللي هي جيب تليفونه أو رقم الموبايل التركي. بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل جيب تليفونه، بنعمل كوبي، بنرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة اللي بعدها عم يطلب ال أو الولاية. من هون بنختار اسطنبول. وبالخانة اللي بعدها عم يطلب الإلتشة أو المقاطعة. من هون بنختار كاتاني. أيضا بيفتح لي خانة جديدة واللي هي المحلة. من هون بنختار جورسل محلسة. بنروح للخانة اللي بعدها واللي هي الادرس بشكل مفصل يلي فيه اسم الشارع ورقم البناء. بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الادرس اللي هو 3 اسطر، بنعمل له كوبي من هون بشكل كامل. بنروح على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة اللي بعدها في عنا البوستا كودو واللي هو الرمز البريدي. ايضا بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الرمز البريدي بوستا كودو، بنعمل كوبي، بنرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بنروح للخانة اللي بعدها واللي هي الفرماضة أو اسم الشركة بالكامل. أيضا بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الشركة قضى اسم الشركة بالكامل، بنعمل كوبي، بنرجع على موقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة اللي بعدها عم يطلب الفيرجي نومراسة واللي هو الرقم الضريبي. أيضا بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الفيرجي نومراسة، بنعمل كوبي، بنرجع لموقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. بالخانة الأخيرة عم يطلب الفيرجي دايرسة واللي هي الدائرة الضريبية. أيضا بنروح على موقع ادوت لوجيستيك. من هون بنحصل الفيرجي دايرسة واللي هي ششلي، بنعمل كوبي، بنرجع لموقع مدام كوكو ومن هون بنعمل بيست. أيضا بننزل للأسفل. من هون عم يسألنا أي فاتورة مكلفين، هل أنا مكلف بالفاتورة الإلكترونية. من هون نضغط على إشارة صح. وبعد ما عبيت أنا المعلومات كاملة بروح وبضغط على جايدد في دوامة الحفظ والمتابعة. طبعا مثل ما واضح عندكم هون تم إضافة العنوان. بعد ما انتهينا نحن بنروح وبنضغط على جايدد في دوامة أيضا الحفظ والمتابعة.
ايضا من هون فتح لي صفحة اضافة معلومات الكريدت كارت اللي بدي اتسوق عن طريقها. وطبعا هون خلونا ننوه عن شغلة، انه الكريدت كارت اللي عم تتسوق فيها لازم تكون ماستر كارد او فيزا، وما تكون البطاقة الخاصة بالبنك تبعكم، لانه ممكن تكون هاي البطاقة تقدر تتسوق فيها داخل بلدكم فقط وليس خارجها. بداية منهم من الخانة الأولى عم يطلب الكارت نمرسة، واللي هو الرقم الموجود على البطاقة المكون من 16 خانة، بنضيف الرقم من هون. بالخانة اللي بعدها عم يطلب تاريخ البطاقة، من هون بنضيف الشهر، ومن هون بنضيف السنة. بنروح للخانة الأخيرة واللي هي CVC أو الرقم الموجود خلف البطاقة، عادة ما بيكون مكون من 3 خانات، أيضا بنضيف الرقم من هون. وبعد ما انتهيت طبعا بروح وبضغط على إشارة صح من هون، واللي هي وافق على شروط الخدمة والتوصيل بموقع مدام كوكو. بعدها بروح وبضغط على أليش فريشي تمام لا أو الانتهاء من عملية التسوق. وبمجرد ما قمت انت بعملية الدفع مباشرة رح يرسل لك كافة المعلومات على الايميل اللي انت ضفته. وبمجرد ما وصلت الشحنات على شركة ادوت لوجيستيك رح يتم تصويرها ورح يتم تنزيل هاي الصور بحسابك، وبعدها رح يتم اضافة المنتجات على البوكس الخاص فيك. وطبعا اذا انت حبيت تتسوق من اي موقع تركي تاني رح يتم اضافة كل المنتجات على نفس رقم البوكس الخاص فيك. واذا حبيت تشوف صور المنتجات اللي انت تسوقتها قبل ما يتم ارسالها على بلدك، مباشرة بتروح على موقع ادوت لوجيستيك على لوحة التحكم، ومن هون بتضغط على محتويات صندوقكم الخاص. بيفتح لك هاي الصفحة واللي فيها كل المنتجات اللي انت تسوقتها، رح يتم اضافتها تلقائيا عند الوصول. وايضا رح يتم اضافة كافة المعلومات عن هاي المنتجات، مثلا تاريخ الوصول، الموقع اللي وصلت منه هاي الشحنة، والوزن ايضا. وبمجرد ما انتم انتهيتوا من تجميع البضائع والمشتريات فيكن تعطوا اوردر لموقع ادوت لوجيستيك، من هون بتضغطوا على البدء بالشحن. وطبعا بدورها شركة ادوت لوجيستيك رح تاخد هاي المنتجات وتغلفها تغليف احترافي لنقدر نحصل على اقل وزن ممكن، ويتم شحنها لبلدكم لباب منزلكم على العنوان اللي انتم بتختاروه باي دولة بالعالم. واذا حبيتوا تستفسروا عن اي معلومة بتخص الشحن فيكن عن طريق هاي النافذة تتواصلوا مع فريق عمل ادوت لوجيستيك بشكل مباشر. بتمنى يكون الشرح وافي عن طريقة التسوق من موقع مدام كوكو. اهلا وسهلا فيكن.